يما يما واش بيك تدخلي هكا؟ واش بيك؟ راك تتكيف. يما مانيش نتكيف، والله ماني نتكيف. يما تحلف يا الطحيحين، هذا اللي راه في فمك وشنو هذا؟ والله لقيتهم يا يما، لقيتهم ملي يتلاوحوا، قلت نشوف شنو هذا. كيفاه لقيتو؟ كيفاه؟ حسبتني كافيه، حسبتني ما نسواش. وين لقيتو؟ وين؟ يما كاش خطره شميتي فيا ريحه الدخان؟ يما والله ما نتكيف والله. اوه خونا ندب تعلمني الدخان، خونا ندب نقطع لحمي دركا. يما déjà شوفي هذا الكارو تاع العلك اللي كنا نشروه بكري، هو هذا تاع العلكه، تاع العلكه. تحسبني نرضع في صباعي تاع رجلي انا واقيل. يما والله على هذه الهضرة غير نروح نشري 4 باكيات دخان ونجي هنا لل chambre ونقعد نتكيف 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 حتى نكلاطي وتقعدي تبكي عليا يما. شوف طحيحين كبر ولا راجل ولا يحكم الدخان في ال chambre. يما احترمي روحك يما، ما تهضريش معايا هكذاك يما، دوك نقلب الفيستا. تقلب الفيستا، تقلب الفيستا.